بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد دائما في إطار توبولوجي دي ريزو انفورماتيك في إطار الوحدة موديول كونسوفوار ريزو انفورماتيك الشبكات المعلوماتية. الدرس السابق قمنا بالتطرق لتوبولوجي اون بوس أو العبارة عن أسهل الطرق لربط الحواسيب فيما بينها، ودرسنا بوس توبولوجي نظريا ثم قمنا بشرحها تطبيقيا باستعمال باكيت تراسر. وقلنا بأن التوبولوجي اون بيوس هي عبارة عن كابل أو سلك كهربائي نقوم بإلصاق ريزيستانس دو تيرمينيزون لمنع أو تثبيت الإشارة. ثم هناك ترانسيفر وهو عبارة عن جهاز نقوم بربطه بالكابل ثم بالحاسوب، وهناك الحواسيب الهوت. وتطرقنا إلى إيجابيات توبولوجي أومبيوس وكذلك سلبيات توبولوجي أومبيوس. إذا دائما الآن سنتطرق إلى توبولوجي أون نانو أو رينج توبولوجي، وفي آخر الفيديو إن شاء الله سنقوم بالشرح بالإنجليزية إن شاء الله وترجمة المصطلحات، لأننا نريد تناوب لغوية عربي لغة الأم عربي إنجليزي. وعلى أحبائي الكرام، إذن كتعريف ديفينيسيون ان ريزو، لماذا نستعمل الفرنسية؟ لأننا متبوعون بالامتحان. وكخلاصة ان ريزو أي توبولوجي أون نانو quand toutes ces stations sont connectées en chaîne les unes aux autres par une liaison circulaire، كما هو موضح أحبائي الكرام هنا في هذا الشكل. إذا هناك كابل، ثم هناك معدات ملتي ستيشن اكسس يونيت، وهو عبارة عن جهاز نقوم بربط الحواسيب معه. إذا هناك شكل دائري، يعني أي حاسوب مربوط على الأقل بمعدين على اليمين وعلى اليسار، وهذا ما يسمى توبولوجي اون نانو. إذا بالفرنسية un réseau a une topologie en anneau quand toutes ces stations sont connectées en chaîne les unes aux autres par une liaison circulaire. إذا هذا الجهاز أحبائي الكرام ما MAU والمايو ميلتي ستيشن اكسس يونيت هو عبارة عن جهاز للربط وتنظيم تبادل المعلومات بين مختلف الحواسيب. إذا كما هو مشروع هنا في هذا الشكل. إذا أي حاسوب أراد الاتصال بالحواسيب الأخرى يقوم بإرسال رسالة إلكترونية، رسالة أو ترام، يعني مجموعة معطيات. هذه المعطيات غالبا تحتوي على سورس ديستيناسيون، يعني سورس يعني لمن هذه الرسالة، وسورس يعني منبع هذه الرسالة، ثم ديستيناسيون لمن ستصل هذه الرسالة، ثم المعطيات داتا. فوالا. إذا سنقوم بإرسال هذه الرسالة إلى جميع الحواسيب إلى غاية الوصول إلى ديستيناسيون، إلى الحاسوب المراد إرسال إليه المعلومة. إذا كل حاسوب يرسل مجموعة من الترام، سنقول ترام أو حزمة من المعطيات، ولكن سيقع إشكال، هذا سيرسل والآخر سيرسل، ربما يقع تصادم أو كوليزيون en français. وبالتالي هنا هذا الجهاز يقوم بإعطاء جوتون، يعني إعطاء جوتون معني يعني أولوية لحاسوب لكي يرسل لوحده المعطيات إلى غاية أن تصل النتيجة، ثم نقوم بأخذ الجوتون وإعطائه إلى حاسوب آخر. جوتون يعني امتياز بعث الرسائل إلى غير ذلك. إذا كل حاسوب سيأخذ حقه ويقوم بإرسال المعطيات. عندما ينتهي يقوم بإعطاء اليد لحاسوب آخر ليقوم بإرسال المعلومات، وبالتالي لا يقع هناك تصادم. إشكال هذه التوبولوجي أن عندما يكون حاسوب مع عطب في حاسوب، الشبكة كاملة تخرج عن العمل. إذا سنقرأ بعض التعاريف. Multi-station access units, les ordinateurs d'un réseau en anneau ne sont pas systématiquement reliés en boucle. زعما كي راتب لك en boucle، ولكن في الواقع سيكون عندنا هذا الشكل. أحبائي الكرام، لاحظ هذا الشكل. هذا الجهاز هو هنا بحال إطوال، بحال توبولوجي أون إطوال، أو عبارة عن شبكة، عبارة عن نجمة، ولكن
ولكن هي عبارة عن الواقع فيها في توبولوجي اون نانو بهذا الشكل أحبائي الكرام. إذا لي زورديناتور دان ريزو اون نانو نو سون با سيستيماتيكمون رولي اون بوكل، زعما راه ماشي اون بوكل فريمون، مي peut-être connecté à un répartiteur يعني موزع appelé MAYU Multi Station Access Unit qui va gérer la communication. والمهم أحبائي الكرام qui va gérer يعني هذا المايو هذا الجهاز هذا أحبائي الكرام qui va gérer la communication. تقدر تزيد تقول شنو هو الملتي ستيشن اكسس يونيت، غتقول لي سيت ان اباري ولا سيت ان ريبارتيتور موزع qui permet de gérer la communication entre les ordinateurs reliés en allouant à chacune d'eux un temps de parole. هذا هو الجوتون، ان طون دو بارول، واحد المده باش انه يهضر، باش ماشي كلشي، باش تنظم القضيه. إذا الحمد لله. إذا أردت أن توقف الفيديو فمرحبا، دائما في آخر فيديو نقوم بالشرح بالإنجليزية، من أراد مرحبا، فمن لم يريد فذلك شأنه، ويمكن فقط أن يقوم بتوقيف الفيديو وتلخيص هذه الأشياء. إذا سنمر على بركة الله لتحضير مقررات بالعربي والإنجليزي. Talking ring LAN are weird in a star topology but operates as a ring. زعما كاين هذه تتبان بحال اون توبولوجي ستار توبولوجي، يعني توبولوجي عباره عن ستار توبولوجي، يعني الشكل على شكل توبولوجي اون نيتوال، يعني هناك هناك مجموعه من الحواسيب. هذه التوبولوجيا أحبائي الكرام اون نيتوال، وسنتطرق اليها في الفيديو المقبل. ولا يعني يكون عندنا سويتش او هوب، ثم نقوم ب مثلا امبريمونت، ثم هنا مثلا سيرفر اكسترا. اذا هذه توبولوجي اون نيتوال، ولكن في الحقيقه ستار توبولوجي بس اوبريت از ا رينج يعني هي لانو. قال احبائي الكرام بان الترجمه ديال انو هو رينج. اذا سننتقل الى let's switch to explain a ring topology. A ring topology is a network configuration where device connections create a circular data path. So a ring topology is a network. النتورك هي شبكة معلومياتية. النتورك configuration يعني عبارة عن شكل للشبكة where بحيث أحبائي device يعني المعدات كإمبريمون سيرفر workstation, laptop, etc. A ring topology is a network configuration where device connections create a circular data path. هو الشمع، يعني غيكون عندنا واحد الشمع على شكل دائري. فوالا each network device، each هي كل أحبائي الكرام. فوالا إذا كل معد من الشبكة each network device is connected to two other. كالكسيدي كل معد في الشبكة، في كل معدات بيسي ولا شي في الشبكة، ولا في الشبكة يتصل بمعدين على الأقل connected to two جوج order. voilà like points on a circle مثل نقط على دائرة أحبائي الكرام. A ring network قال كسيدي شبكة أنو حلقية. A ring network voilà packets of data، يعني لي باكي اوف داتا، والباكي هو اللي قلنا شرحنا قبيله. ترافل يعني تقوم بالمرور عبر الشبكه، ترافل تسافر ولا شي حاجه. from one device to the next until they reach their destination. قال سيدي in a ring network packets of data travel from one device، من معد الى اخر حتى تصل until هي حتى they reach their destination، الوجهة ديالها. voilà most ring topologies allow packets to travel only in one direction. قال كسيدي جميع اغلب most ring
توبولوجي. إذا أغلب الشبكات الحلقية تسمح allow تسمح بانتقال المعطيات في اتجاه واحد، ولكن هناك بعض بعض الشبكات الحلقية التي تسمح بالانتقال بممرين، وبالتالي called a unidirectional ring network. Others permit data to move in either direction. either هي كل اتجاه. move تتحرك في كل اتجاه. other permits يعني بعض الشبكات الحلقية تسمح permits data تسمح المعطيات للتحرك في اتجاهين called bidirectional ring network. إذا أحبائي الكرام سنتكلم على the major disadvantage of a ring topology، يعني السلبية الكبيرة جدا في الشبكة الحلقية. the major disadvantage of a ring topology is that if any individual connection in the ring is broken يتقطعت. قال كسي that if any individual connection يعني غير واحد فيهم in the ring is broken إلى مشى بس واحد the entire la totalité the entire network is affected، يعني الشبكة كاملة تتقاس affected. Voilà. إذا so let us give some advantages of a ring topology. إذا all data flow in one direction reducing the chance of packet collision. قال كسيدي كل معطى، يعني الجميل جدا أن جميع المعطيات flow تتبع اتجاه واحد. reducing يعني تختزل the chance of the packet collision، تختزل يعني تصادم المعطيات. إذا عندنا مجموعة من الحواسيب، هناك حاسوب، ثم هناك أحبائي الكرام حاسوب آخر. نعم ولا إذا هناك المعطيات. تخيل هذا أرسل بعض المعطيات مثلا 0110، وراح ربما هذا هو حتى يرسل بعض المعطيات 00010. إذا سيقع تصادم بين هذا الباكيت وهذا الباكيت، وبالتالي الشيء الجميل أن الكل يرسل في اتجاه واحد تجنبا للاصطدام. In English a data flows تدفق المعطيات a data flows in one direction reducing the chance of packet collisions. A network server is not needed to control network connectivity between each workstation. Data can transfer between workstation at high speed. قال كسيدي المعطيات تنتقل بين workstation، هذو هما اللي workstation، هما اللي هوت، هما اللي بيسي، هما اللي سيرفر اكسترا. data can تستطيع المعطيات تستطيع أن تنتقل. data can transfer between workstation at high speed. speed هو السرعة أقل، high speed يعني سرعة عالية الحمد لله. additional workstation can be added without impacting performance of the network. So additional workstation يمكن إضافة أحبائي الكرام بعض الهوست وعلى أحبائي بدون أن يقع أي شيء للشبكة. إذن additional workstations can be added without impacting performance of the network. إذن ننتقل إن شاء الله switch the disadvantages of a ring topology. All data being transferred over the network must pass through each workstation on the network. قال كسي جميع المعطيات الممررة all data being transferred over the network must pass يعني يجب أن تمر على جميع الحواسيب workstation in which can make it slower and a star topology which can make it slower. يعني تضغط غتولي ثقيله القضيه، لان باش تدوز من واحد غدوز جميع المعطيات. اذا ثقال، اذا ستصبح الشبكه مثقله وستصبح كما انها عباره عن البنيه النجميه، بنيه الشبكه على شكل نجمة. Voilà. The hardware needed to connect each workstation on the network is more expensive. كسيدي الهاردوير عقفت الهارد والسوفت هما لي زابليكاسيون، اما الهاردوير هما الماتيريال كما قلنا المايو ملتي ستيشن اكسس يونيت غالية. The hardware needed to connect each workstation to the network is more expensive هي غالية بزاف than Ethernet 4 غالية مقارنة مع البطاقة
شبكة الإيثرنت and hub switch. ومقارنة مع الهوب والسويتش وش نشرح ذلك أحبائي الكرام، هي عبارة عن معدات. إذا سويتش جميل جدا فوالا، وموجود سويتش والهوب على هذا الشكل فوالا. إذا شكرا على انتباهكم، وإلى اللقاء في الفيديو المقبل، حيث سنذهب مباشرة إلى باكيت راسر لنقوم إن شاء الله بإنشاء شبكة حلقية إن شاء الله. إذا شكرا على انتباهكم، وإلى اللقاء أحبائي الكرام.